دابا كاينه عندي في البارا. جات ها هي، كتجي quantité قليله، دغيا كتخرج. شي حاجة الهبات الساخنه. بطبيعة الحال لالا، انا نعطيك مكمل. شوف العيالات اللي كيعيشوا هذه المرحلة هذه، ان شاء الله بحول الله غتعيشوا هذه المرحلة هذه ان شاء الله بدون اعراض. ما كاينه لا هبات ساخنه، ما كاينه لا تعرق الليلي، ما كاينه لا ديك التقلبات المزاجيه. كل شيء هذا الشيء ان شاء الله غادي تهناو منه وغتعيشوا هذه المرحله، وحتى واحد ما غيعرف بانك وصلتي لهذه المرحلة هذه. باش بهذا المكمل الغذائي اللي اسمه Pura Women ليكم العيالات. هذا Pura Women راه منو كيبان لكم وليكم العيالات. هذا المكمل الغذائي اش فيه؟ شوف اش فيه. فيه اربعة ديال الحوايج مهمين: فيه السوجه السالميه، فيه الماكا، فيه دياميانا، وفيه الزعفران الحر. ها هو هذا لالا كيخفف لك من دوك الهبات الساخنة وداك التعرق الليلي المرتبط بسن الياس، تحسين الحالة المزاجيه. عرفتي شكون كيحسن لك هنا الحالة المزاجية ديالك؟ عرفتي استعملوا الزعفران مع دياميانا، عرفتي هاد الجوج ما غيبقاش عندك دوك التقلبات المزاجيه. الحمد لله، اللهم غادي يقادك كما كنقول، غيقادك المزاج، وبطبيعة الحال كيقلل داك التوتر والانزعاج. ها هو، وزيدين فيه حتى ال vitamine B6. ها هو العيالات، ها هو Pura Women. غتعيشوا، انا متاكد، شوف الا خديتوا هذا المكمل الغذائي غتعيشوا ديك المرحلة بدون اعراض. ما كاين لا تعرق ليلي، ما كاين لا هبات ساخنه، ما كاين لا دوك التقلبات المزاج. كلشي كيتقاد، كلشي كيتقاد الحمد لله. علاش؟ حيت فيه دوك الاعشاب الطبيعية اللي خاصين بهذه المرحلة اللي كنت العيالات. هاي السلميه، الماكا، الزعفران، دياميانا، vitamine B6. ها هو كيجينا من بلجيكا من laboratoire بيغيسين. ها donc اللي بغاتو ها هو.